بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا ومرحبا بكم أبنائي وبناتي طالبة وطالبات الصف الثالث الثانوي الأزهري علمي. بيبدأ منهج علمي من الدرس الثاني الطلاق. طيب، الطلاق لغة حل القيد، بنفك بين اثنين، ده اسمه الطلاق. يبقى لغة بنتكلم في اللغة، شرعا في الاصطلاح او الشرعي اهل التخصص هيقولوا ايه؟ المشايخ بتوع الفقه هيقولوا لي ايه؟ حل عقد النكاح او عقدة النكاح بلفظ الطلاق ونحوه. انت طالق او عليا كذا، ما انت قاعده في البيت على بيت ابوك وما اشوفش وشك تاني، انت مش عارف ايه، انا مش عايش معاك عشان انت خلاص كده مش طايقك وعلى بيت ابوكي، يلا ما ترجعيش تاني. الالفاظ اللي من خلالها صريح طلاق، كناية ما يدل على الطلاق في عرف البلد. الناس عارفين ان بيقول كده، لا على بيت ابوك ما تجيش تاني، يبقى ده طلاق. ماشي؟ طيب، انه قال لي بقى انه تصرف مملوك للزوج يحدثه بلا سبب فيقطع النكاح. مش شرط يكون في سبب، ما تساليش على سبب الطلاق، وانت طلقت لي مالكش دعوه، انت مالك. هذا شيء يخص الزوج، ملك الزوج. انا مش عايز اعيش مع ستوته، انا حر، في اسباب خاصه جوايا مش عايز اعيش معاها، ما تسالنيش انت. تمام؟ ده مش تشجيع على الطلاق، لكن بتكلم انه حق خالص للزوج، محدش يقدر يتدخل في خصوصيات الزوج في الحته دي. خلاص؟ ماشي يا حاجه؟ الاصل فيه قبل الاجماع. اجماع يعني ايه؟ يعني الناس كلهم اتفقوا على الكلام ده، اسمه اجماع. يا اما سكوتي، يعني الناس سكتت على حكم قال واحد عالم والناس سكتت ما ردتش، خلاص الناس اجماع سكوتي، او اجماع قول، ناس كلمت وناس قالت وناس عدت واجمعوا عليه تمام، يبقى ده او ده. هنا بقى الطلاق مرتان فامساك بمعروف او تسريح باحسان. ليس شيء من الحلال ابغض الى الله تعالى من الطلاق، رواه الامام ابو داود باسناد حسن والحاكم وصححه. يبقى هنا تمام. حلو. ليه الطلاق موجود؟ الطلاق موجود، شرع الطلاق عند استحاله استمرار الحياه الزوجيه. يعني النصارى بيوصلوا لمرحله من المراحل ما فيش تحمل، خلاص خراب، ورغم ذلك غصب عن عين ابوهم لابد ان هم يعيشوا مع بعض. ومع حرار بقى، احنا مالناش دعوه بالناس الثانيه ونظامهم. عندنا في الاسلام خلاص الدنيا قفلت بينك وبين زوجتك، استحاله العيشه، طلاق. هي ربنا هيكرمك انت في واحده ثانيه تكون كويسه، وهي ربنا يكرمها بزوج ثاني وتعيش الحياه، ويا ما شفنا كتير في الحياه. خلاص؟ طيب، بوصلها طريق مسدود بسبب الخلاف استعصى على الحل. يعني جبنا حكما من اهله وحكما من اهلها، مفيش حل، مفيش، انتهت. عدم توافق بين الاثنين باي حال من الاحوال، يا يبهدلوا بعض، يا يعوروا بعض، يا يسجنوا بعض، خلاص يبقى اولى استحاله استحاله العيشه. اركان الطلاق يا استاذه صيغه. اي عقد في الاسلام لازم صيغه، لازم. محل الطلاق ده ليه الزوجه. مش انا طلقت البيت بتاعي، ما تطلق براحتك عادي. طلقت العربيه بتاعتك، لا براحتك طلق عربيتك، مفيش مشكله. نتكلم على الزوجه. الولايه، يعني ايه الولايه؟ انا عليا ولايه في الموضوع ده، انا هطلق مين؟ ماليش ولايه عليها، هطلقها ازاي؟ لا والله انت طاق يمين دي، لا ده بنت الحاج عبد الصمد، انت مالك؟ لا تملك عقدها حتى تفك، انت مالك ومالك. القصد، يعني انا قاصد، ده الجمهور بقى، انا قاصد اطلق، انت طالق، قول صريح مفيش بعد كده. لكن عليا الطلبات بالثلاثه، لو رحت عند بيت ابوكي تبقي طالق، صح؟ في الحاله دي اسمه طلاق معلق على شرط، ولو راحت يقع الطلاق. طب نشوف انت كنت عامل ايه؟ والله يا اخي انا كنت متنرفز، والله ما اقصد الطلاق. ايه يا عم، انا ليا منها عيال يا عم الحاج. يبقى ده الجمهور قال لك لا يقع هذا هذا الطلاق. المطلق اللي هو الزوج. يبقى نحفظ الاركان يا استاذه سهيل. تمام؟ طيب، ما المراد بالقصد؟ والطلاق الصريح والطلاق الكنائي. القصد وقصد المعنى عدل، مفيش فيه لف ولا دوران. يا بنت الناس، يا فلانه يا فلانيه، يا بنت الحاج فلان، انت طالق. لا اقول طالب ولا طالق ولا طالع ولا نازل، طالق او طالق باللغه العربيه، خلاص، او بالمفهوم الفلاحي بتاع الناس، انت طالق. ماشي؟ ما تلزمينيش بقى ومش عارف ايه وعلى بيت ابوكي والكلام الحلو ده كده خاص بالكنايه. خلاص؟
المراد بالقصد بالطلاق الكنائي هو قصد معنى اللفظ مع قصد ايقاع الطلاق، يعني انا اقصد باللفظ اللي قلته حسب تعليمي بقى وحسب نشأتي وحسب لهجتي وحسب مجتمعي وحسب مكاني اللي انا عايش فيه. اللفظ ده معروف لو محمد قاله يبقى ده خلاص طلاق. لو كان مثلا في الوقت دون في نيته هو يطلقها بعد كده غير رايه يبقى مفيش حاجه اسمها غير نيه. هو في نيته انت طالق، صدر اللفظ مع النيه خلاص انتهى. وربنا انا كنت قاصد ساعتها بس زعلت وندمت، لا مشكرين يا باشا مع السلامه خلاص. اذكر شروط المطلق ولو بالتعليق، ثم اذكر شرط في المطلق ولو بالتعليق شرطان فلا يصح الطلاق من غير مكلف. ايه هو؟ رفع القلم، عيل صغير اتجوزناه مع الفرحه حماده وصوت وسوسو هنجوزه بنفرح بيهم، ها، والمصحف خدت اللعبه انت طالق. لا يا حبيبي، المصحف ايه ده مش حماده لسه ما لم يصل حد الايه؟ التكليف، فما صدر منه من معاملات او من عقود لا يقع، ما ينفعش. لا يا حماده براحتك، خدت مني اللعبه، لا انتوا مع بعض العبوا. طيب السكران، واحد شرب سواء بمزاجه او شرب غصبا عنه، لكن في هنا في المساله خلاف بين العلماء، انا بكلمك على المذهب اللي احنا فيه خلاص. هنا بقى السكران فيصح منه الطلاق مع انه غير مكلف تغليظا عليه، انه خلافه الشافعي قال لك لا، حتى لو كان سكران مش هو شرب وفعل منكر وفعل حرام وشرب خمره فهو اذهب عقله بنفسه، يبقى هو اللي عايز كده، يبقى هو بالسلامه كده يقع زجرا له على فعله خلاص. اختيار فلا يصح من مكره، يعني اختيارا انا مسكت واحد مطوف جنبه طلق ستوته، انا عايز اخد ستوته منك يا حاضر جيب جنبك طلق ستوته، طلقت انت ستوته طالق، سعديه طالق، طالما وقع عليه اكراه في نفسه او في اهله او في شيء يحبه لا ما ينفعش، لا يقع. لا هنا ليه بقى؟ لا لإطلاق خبر لا طلاق فيه إغلاق، يعني مش طبيعي، مش ساوي، مش هادي كده ومزاجه رايق وكوبايه قهوه ومزاجه بيظبط دماغه، يبقى الطلاق هنا يقع ازاي؟ لا، لكن جه ودماغه مخه 10 على 10 وزي الفل، يا بنت يا سعاد يا بنت الحاج عبد الصمد انت طالق. انت عارف؟ ايوه عارف بقول ايه؟ انت طالق خلاص. لكن انا بتفاعل وانا عايزين فلوس مش عارف نجيب ايه وفلوس نجيب ايه وصلت انت طالق وابوك طالق، ابوه طالق منك منين؟ ما هو ابوها ما يطلقش منك. فهنا وصل لمرحله الاغلاق مش عارف ابوه ليه. في الحاله دي انت عارف؟ لا مش عارف. يبقى هنا اول حاجه تكون مختار ولا صحيح مكره، والدليل اطلاق خبر لا طلاق الا ايه؟ في اغلاق، اي اكراه سواء بره او جوه. واحد اكرهني او انا في ضغط وتعبي وشدتي اكرهت او قلت كلام مش دريان بيني ما اعرفش ابوه ليه. الصيغه بقى الطلاق ضربان، صريح وكناية. الصريح ما فيش فيه لف ودوران، طالق او لفظ يحتمل الطلاق قوي ظاهر في الكلام في كل بلد، ماشي؟ طالق خلاص. التعريف الطلاق الصريح هو ما لا يحتمل ظاهره غير الطلاق فلا يحتاج الى نيه لايقاع الطلاق. فلو قال له مثلا لم انوي به الطلاق لم يقبل. انا ما انويش والله، ده انا كنت بس بقول لا يا حبيبي. طب قلت انت طالق؟ قلت. طب انت قلت انت طالق كده اهو صريح كده اهو يا عم. ايوه بس كنت بهزر ولا لا يا حبيبي مفيش هزار في الكلام ده. انت ما بتهزرش، فايش هزار في ده اعراض وميثاقا غليظا. يفك هذا الميثاق الغليظ وانت واعي قوي وعارف بتقول ايه، لكن تقول لي كنت بهزر، انا كنت متنرفز، انا كنت مش عارف ايه. زي الفرق بين دون والتاني لما يقول انت طالق وبعد كده يقول لا اصل انا في نيتي ما كانش طلقها. ما قالش طالع ابدا ابوك سخن ونرفز واتعصب وشال واتنكد واتخبط، هساله على قصده بقى. هنا سال الثاني انت تقصد ايه وانت ساعتها كنت متنرفز؟ يا عم انا كنت والله العظيم ما دريان بقول ايه. على الجمهور بقى، انا هنا بتكلم عن المذهب الشافعي خدي بالك. على الجمهور قال لك لا ما يقعش، لان شرط عند الجمهور القصد. شرط عند الجمهور القصد. هنا بقى عند الامام الشافعي قال لك هنا فلو قال لم انوي به الطلاق لم يقبل منه. طيب الكنايه وهو ما يحتمل الطلاق وغيره فيحتاج الى نيه لايقاعه. هو ما يحتمل الطلاق وغيره، يعني لفظ يحتمل حاجتين. روحي عند ابوك، غوري من وشي، مش عايز اشوفك، مش طايقك، هنشوف انت تقصد ايه يا عم الحاج. يلا بص بقى حاجتك على بيت ابوكي، غوري في داهيه مش عايز اشوفك تاني. يلا دي الالفاظ بتاع المصريين، فانا بتكلم بصريح الفاظ المصريه عشان نفهم ماشي. في الحاله دي انت تقصد ايه؟ انا لما اقول واحده مثلا بص بقى على بيت ابوكي ما اشوفكيش تاني، انت خلاص بالنسبه لي خلاص انتهيتي، انت مش عارف ايه. الكلام ده يحتوي ايه؟ بيسلم عليه ولا الف سلامه مع السلامه خلاص. الكلام اهو
يحتاج الى نيه. هجيبه بقى يا عم الحاج عبد الستار، انت وانت بتطلق ستوته وانت بتقول على بيت ابوك مش طايقك ما تجيش هنا غوري ما اشوفش وشك تاني. في بعض البيوت كده، في بعض الفاظ كده. هساله يا عم انا كنت خلاص مش عايزه تاني، طلقتها وقلت له على بيت ابوكي مش هشوف وشك، انا مش طايقك، انا مش عايز اعيش معاك تاني. الحاله دي بقى نساله الاول انت تقصد ولا ما تقصدش؟ ده مذهب شافعي بقى، ما تقوليش جمهور. هقول لك لا انا اقصد الكلام ده، خلاص يقع الطلاق. يا عم والله ما اقصد، يا عم انا جاي من الغيط وطلعان عين اللي جابني والحمار نزل في الترعه والبرسيم وقع في الغيط والبتاع وقع في البتاع والساقيه اتخربت، دماغي بايظه. ودي جايه تقول لي هات نجيب التموين، انا في ايه وانت في ايه؟ فانفعلت قمت قلت لها على بيت ابوك غوري في داهيه، يعني مش عايز اشوفها دلوقتي بس. طب ماشي خلاص. يبقى الجمهور الناس يقول لك ايه، العلماء قال لك ايه؟ قال لك خلاص لا يقع هذا الطلاق، خلاص لا يقع طلاق بنيه من غير لفظ، وهو كذلك. حلو قوي. طلاق النيه بقى، ما حكم الطلاق بنيه من غير لفظ؟ انا جوايا انت طالق بس جوايا لا يقع. طالق كده، يعني انت قلتش الله طالق بلسانك جوايا الله العظيم يا بنتي مثلا ايه بقى بالنيه. هنا بقى لا يقع طلاق بتحريك لساني بكلمه الطلاق، ولا يقع طلاق بتحريك لساني بكلمه اذا لم يرفع صوته بقدر ما يسمع نفسه مع اعتدال. انت طالق خلاص انتهت طالق كده يقع. انت طالق يا هاني طالق. لا ما انت مش بتزيع في الميكروفون، انت بتتكلم بصوت متوسط تسمعه ويسمعه اللي حواليك. طيب خلاص يقع. وعدم المانع من الحكمين. العله لان هذا ليس بكلام، اذا لم يرفع صوته بقدر ما يسمع به نفسه غيره يبقى مش كلام. الكلام اتعمل عشان يتسمع، يعني الصوت اتعمل وربنا خلقه عشان تسمعيني. ما سمعتنيش اكتبي لي، اخرس اكتب، ما بتعرفش تكتب شاور بلغه الناس الخرس. ايه ده يا جدعان؟ لا ده متعصب ومتنرفز وطلق مراته خلاص. ستوت الله يرحمها كده اتكلت على الله طلقها. عبد الصمد غامد متنرفز. يبقى اهل التخصص بتاع خط الشفرات الخرس عرف ان هي طالق خلاص، دي حاجه ثانيه. الطلاق الصريح، لفظ الطلاق يعني اقول لك اذكر الاسئله دي بتيجي اذكر الطلاق الصريح موضحا بالامثله الالفاظ المشتقه منه. اللفظ لفظ الطلاق ما اشتق منه اشتهار في الطلاق لغه وعرفا. اللي اشتق منه امثله: انت طالق، طلقتك، يا متطلقه، يلا يا طالق. كل ده صريح يشمل طالق، مطلقه، طلقتك، الكلام ده. لفظ الفراق او السراح، يلا اسرحي، السراح ده في بلدنا يعني ايه؟ الناس فاهمه من كلمه سرحتك، مع السلامه، انت مسرحه، انا سرحتك، انت مع السلامه عند ابوكي، ما اشوفش وشك ولا خلقتك تاني، انا خلاص اتخنقت منك مش هعيش معاك ولا يوم. الكلام ده كله اللي انا بقوله ده في عرف بلدنا والناس تسمعه هيصل لها ان ده طلاق ولا مش طلاق. هو دي الفكره. خلاص فارقتك سرحتك فهما صريحان، وذلك انت مفارقه، انت ومصرحه، يا مفارقه ويا مصرحه، قياسا بما ذكر اي علي الطلاق، زي كلمه علي الطلاق. احكام تتعلق بالفاظ الطلاق الصريح. ما الحكم لو قال لها انت طلاق والطلاق، او انت فراق والفراق، او انت سراح والسراح؟ ليس بصريح بل كنايه. انت الطلاق وانت بتقول انت الحب كله، انت الطلاق يعني لفظ يحتمل ايه؟ لا هنا لا. مصادر انها تشتمل على الاعيان توسعا. ما حكم هنا؟ الحكم لو قال لها ليس بصريح بل كنايه، يبقى كنايه. هساله على نيته. انت يا عم اللي بتقول طلاق بتجرب الكلمه على لسانك، طلاق، انت طلاق، انت يا فراق يا حاج. تعالى يا عم، انت تقصد ايه باللي انت بتهببه ده؟ يا عم الحاج اتخنقنا من العيشه السوداء اللي احنا عايشينها دي بقى، بلاش خنقه بقى يا عم الحاج. ايه خلاص اتكل على الله، انتهت خلاص، هروح اتجوز غيرها وخلاص خلص الموضوع. يعني ايه؟ يعني هدي لها حاجتها. كلام اهو اتفهم منه ان هو بالسلام. فهمتي؟ طيب ما حكم ترجمه لفظ الطلاق بالعجم؟ يعني مش الى العربيه مع التعليل. يقع طلاقا صريح. واحد جاء انجليزي راح قايل لها بالطلاق بالانجلش مثلا، ماشي؟ I don't see you اي حاجه من الالفاظ دي، مش عايز اشوفك، جو اوت، يحرق خلاص. طب جو اوت دي والحاجات اللي بقول عليها دي، جو اوت يعني امشي غوري، امشي من هنا بالفاظ معينه. لو جيت سالت لا ده بيقول لك جو اوت، بقول لها مع السلامه يا حبيبتي، خلاص الناس قالت كده الاجانب يعني. لكن لو الاجانب واحد مترجم قال لك لا ده عندهم بيقصد الطلاق الصريح، يبقى ناخد بالكلام. خلاص
يقع طلاق صريحا لشهرة استعمالها مع معناها عند أهلها. ما حكم ترجمة لفظ الفراق والسراح بالأعجمي؟ يقع كناية، نفس الكلام، الاختلاف في صراحتهما بالعربية، فخلاص كده فضعيفة بالترجمة. يبقى أنا هجيب المترجم وبقول إيه؟ بقول كلام في معناه كده زي عندنا هنا كده إيه، على بيت أبوكي، أنت على السلامة، ما أشوفش وش اتخنقت من كده. يبقى الألفاظ دي نفس الكلام العربي بالظبط. فبيجيب مترجم، يا عم الحاج قصده ايه بالكلام ده؟ قال كلام فيما معنى مش التصريح بقى، التلميح، الكنايه، ان ده معناه كده. خلاص يا حاجه؟ طيب يا سيدي. ما الحكم لو قال علي الطلاق وسكت؟ علي الطلبات دي الثلاثه، يعني هنا مثلا في الجزار علي الطلاق وحق يا عم الجزار، ده انت 19,000 طلاق في اليوم، انت عايز ايه؟ علي الطلاق وسكت ففيها أقوال. في البحر عن المزني أنه كناية، في الصميري أنه صريح. قال الزركشي والحق في هذا الزمان أي صريح كما قال الصميري لاشتهاره في معنى التطليق، وهذا هو الظاهر. يعني إيه الكلام المعتمد؟ كلام الزركشي قال لك لا، فيها أقوال. في البحر عن المزني أنه كناية، لو هنا أنه صريح. الزركشي قال لك إيه هو الحق في هذا الزمان، هو الواضح دلوقتي علي الطلاق. انت تقصد بقى بايه علي الطلاق؟ ماشي؟ تعالى سعاد. يا بدري اتفضلي. لا الدنيا متاخره، اتفضلي. غيرت خالص. ازيك يا امانه بقى؟ اتفضلي يا جميل، اقعدي يا عسل. اتاخرت قوي يا باشا، احضنوا بعض بعدين وسلموا على بعض بعدين خلاص الحصه. حاجه انت وهي، اقعدي. اقعدي يا جميل. خلاص كده فهمنا. هل يفتقر الطلاق الصريح الى نيه؟ امال بتسجلوا له ليه؟ ما هحطه على النت. اقعدي، صوتك طلع وخلص، اقعدي. طب اتفضلي اقعدي. طب هبقى امسحها، اقعدي يا حاج. طيب يا حاجه، لا يفتقر وقوع صريح الطلاق بصريحه الى النيه اجماعا الا في حالتين. يعني ايه؟ لا يفتقر وقوع صريح الطلاق، اللفظ الصريح انت طالق كده وش. الثلاثه وقولي بقى. ده عندكم في الزاويه. اقعدي يا بنت ما تتكلميش عشان بسجل. عشان بسجل يا بنت. اقعدي خلاص. هنا بقى في المكره على الطلاق فإنه يشترط في حقه النية. واحد مكره على الطلاق وهو وقع مع نيته، يعني أنا مخنوق من ستوتة أصلا ومش عايز أشوف وشها، واحد ضرب مطوة في جنب، طلق يا أخي جت منا الحمد لله أنت طالق، وافق النية الإكراه. فاهم الكلام ده؟ إكراه يعني غصب عني. يعني جبت واحد ضربت مطوة في جنبه وتقول طلق ستوتة دلوقتي أهو سعاد. فاروح انا ايه، انا يا شيخ انت فينك من بدري كنت ما هو من وافق نيته. ده عند الشافعي وعند جمهور النيه اهم حاجه، القصد اهم حاجه. خلاص كده يا حاجه. وقع على الاصح في راي الشافعي، وان لم ينوي الطلاق فلا يقع. لو ما كانش النيه متوافقه مع ظاهر الحدث ما يقعش. يعني الكلام الاصلي في ظهور الكلام لكن هنا وقع ليه؟ لان هنا يقصد اصلا النيه جواه عايز بس خايف منها، فلما ضربوا المطوه في جنبه الحمد لله انت طالق، هنعمل ايه؟ غصب عني، الناس كنت بكره روح حتى اشقالي في الازهر، شيخ الازهر روح لدار الافتاء، هو كده هنساله هو قال يا اخي انا اتخنقت كنت نفسي اخلص منها بس جت في جنب خدت دي وطلقتها بالسلامه. وافق نية داخله انه يريد ان يطلق. وكذا الوكيل في الطلاق. انا رفعت توكيل لمحمد عبد الله باشا وقلت له لو سمحت حاج محمد عبد الله طلق لي ستوته بتوكيل رسمي، نعمل ايه؟ اما هنا بقى وكذا الوكيل في الطلاق لتردده بين زوجتين فلا بد من تمييز. يعني ايه الكلام ده؟ اما اذا لم يكن لموكله غيرها اي له زوجه واحده ففي اشتراط النيه نظر لتعيين المحل القابل للطلاق من اهله، والظاهر انه لا يشترط. يعني ايه؟ انا بقول انت طالق او باجي بقول بالوكيل بتاعي الزوجه طالق، انت بتقول طالق لمين؟ صيغه الطلاق اللي انت قلتها دي تخص انت عندك كده زوجه بتاعتك وزوجه بوكيل. انت فاهم حاجه؟ يعني انا محامي ومعانا توكيل طلاق ورحت طلقت ستوته من جوزها، انا هقول ايه؟ بالطلاق؟ لو انا قلت انت طالق لان انا وكيل كاملا عن يعني لو انت قلت انت طالق كان هو انا بقى هنا في الحاله دي بقى بطلق مين؟ ما انا ليا زوجه وليا واحده قايم ليها التوكيل. يعني واحد رفع عليا التوكيل ليا وهو مسافر بعت لي توكيل طلق وخلص في المحكمه.
لما ابدا اطلق انا في اللحظه دي وانا وكيل كده بقى انت اللي هتقول لها انت طالق؟ هطلق. ما انا بقول اهو، هل انا وانا بقول انت طالق قصدك على هي ولا على مراتك؟ هقول بالتوكيل الذي معي من الحاج عبد الصمد عبد الستار محمود انت طالق. انت طالق دي هتقع على مين؟ على الوكيل اللي هو على مراتي انا؟ لا. ولا الراجل اللي رفع اللي خلاني اكتب رفع او عمليه توكيل؟ مراتك مالهاش دعوه. ايوه هنقول اهو. اما اذا لم يكن لموكل غيرها اي له زوجه واحده ففي اشتراط النيه نظر. خلاص مفيش غيرها لتعيين المحل القابل للطلاق من اهله، يعني عين واحده ومفيش تاني هي دي. خلاص كده. والظاهر انه لا يشترط. خلاص كده لانه بيتردد بين ايه؟ بين زوجتين، فلازم اميز انا هطلق مين. انا بقول على مين؟ او لو واحد متجوز مثلا عنده توكيل، واحد متجوز اتنين، طلق لي واحده او انهي واحده بالبركه كده، انهي واحده فيهم؟ فلازم احدد طلق سين من الناس. حاضر يا جميل، هخلص الدرس ده ونخش على لا كتير قدامه كتير. لا خلاص. هل يفتقر؟ مش مشكله. الطلاق بالكنايه خلصناه، مش مشكله هدرسها وهديك حصتك انت، اصبري بس عليا عشان الطلاق بالكنايه. هل يفتقر وقوع الطلاق بالكنايه الى نيه؟ وما الدليل؟ الكنايه كل لفظ احتمل الطلاق. الصوت يا حاجه، الصوت يا حاجه. كل لفظ احتمل الطلاق وغيره وتفتقر في وقوع الطلاق بها الى نيه اجماعا. يعني يفتقر وقوع الطلاق بالكنايه الى نيه. وما الدليل وما العله؟ ده سؤال. كل لفظ احتمل الطلاق وغيره حلوه، يعني انت على بيت ابوك اسرحي، انت مسرحه، انت غوري في داهيه مش عايشه في وشك زي في الزاويه كده، غوري في داهيه عند ابوك. مش هينفع، مش همسحها، هنزلها. لهوي والله هنزلها. لا يا شيخ حبيبي. لا اجماعا. العله ان اللفظ متردد بين الطلاق وغيره، فلا بد من نيه تميز بينهما. لان الطلاق فيه صريح اللفظ ولا انت عايز ايه بالظبط؟ عايز تطلق ولا مش عايز تطلق؟ من كده متردد بين الطلاق وغيره، فلا بد من نيه تميز بينهما. انا عايز اميز بين الكنايه وبين الصريح. انت كده عكيك لي الدنيا. كل لفظ احتمل الطلاق وغيره تفتقر وقوع طلاق الى نيه. خلاص اجماعا. ليه؟ ان اللفظ متردد بين الطلاق وغيره. انت عايز تطلق ولا مش عايز تطلق؟ على بيت ابوك يعني عايز تتهوى منها شويه، يعني على بيت ابوك ديت انت متنرفز منها ومتضايق ومخنوق، ولا انت قاصد تطلق؟ ما انت كده حيرتني. يعني ايه بالظبط؟ انت نيتك ايه؟ فهساله عن نيه. انت قاصد تطلق؟ ايوه يا عم قول في ده بلاش وجع قلب. ده ايوه. مش قاصد يبقى حاجه ثانيه. فهمنا حاجه؟ طيب لا في حد هنا بقى. لا لغايه هنا بقى. الكلام ده يتحلل لي في ورقه فلوسكاب واضح. خش يا ايمان باشا. لا انا